السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نوجد معكم الوصفه ديال لي بيني اللي هما ناجحين مليون في المئة وبطريقه جديده واحترافيه، وبطبيعه الحال مع الاسرار النجاح ديالهم. كيجيو هشاشين ومقطنين من الداخل، ما شاربينش الزيت بزاف. اذا الا كنتوا اول مره كتشاهدوا القناه ديالي ما تنساوش الاشتراك والضغط على الجرس باش يوصلوكم كل الوصفات. وبطبيعه الحال الا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا جيم. ندوزوا المقادير على بركه الله. عندنا هنايا 600 غرام تاع الدقيق، 250 مليلتر ديال الحليب دافي، عندنا بيضه، 30 غرام ديال الزبده اللي هي بدرجه حراره المطبخ، عندنا 2 معالق ديال السكر، القليل من الملح، القليل من الفانيليا اللي يمكن نستعملوها ايضا السكر منسم، وعندنا خميره اللي هي فوريه. ندوزو هنايا كنفرغوا الحليب ديالنا اللي هو دافي وكنضيفوا ليه المواد كاملين باش كندوبوهم داخل. هنايا عندنا السكر كما قلت لكم 2 معالق، وكنضيفوا ليها الخميره الفوريه 7 ديال الغرامات. من بعد غادي نضيف عليهم الفانيليا، وغادي نزيد عليهم البيض. من بعد غادي نمزجوا كاع المكونات ديالنا كاملين باش كندوبوا الخميره لداخل، وغادي نزيد عليهم الدقيق. هنايا كنضيف عليهم الدقيق وغادي نبدا نخلط. ما غاديش يشدوا لنا الوقت في الدليك ديالهم. هنايا كنخلط الدقيق ديالنا مع المكونات كاملين. من بعد غادي نكمل الدقيق اللي هو باقي، وغادي نضيف عليه الملحه. هنايا كنزيد الملحه، وغادي نبداو نجمعوا العجينه ديالنا باش ندلكوها. من السر الوحيد اللي كيخلي البيني ديالنا يجي ناجح وهو خاص الخميره. اول حاجه تكون الخميره اللي هي المده الصلاحيه ديالها كتكون ما منتهياش، كتكون مازال صالحه. والحليب خاصو يكون دافي ايضا. الا كان الحليب دافي والخميره ديالنا مزيانه كيطلعوا كيجيونا ناجحين اللي بيني. وبطبيعه الحال البلاصه فاش كنحطوهم يختمروا كتكون شويه دافيه حتى هي. من بعد غادي نزيد عليهم الزبده اللي هي بدرجه حراره المطبخ، 30 غرام فقط، كنديروا لها غير 30 غرام. وغادي ندخل فيها الزبده مزيان باش نحطوها فوق سطح العمل وندلكوها. انا كنحاول ندخل الزبده مزيان داخل، وغادي نبدا ندلكها. الا ما كتخلط مزيان وكنحسوا بالعجينه ديالنا تماسكت، يعني ما كتحتاجش تدليك بزاف. انا هنايا درت معكم العجينه باليد، يمكن لكم تستعملوا الاله ديال العجينه، عندكم اختيار. انا فضلت نعجنها بيدي قدامكم، وكنجمع العجينه ديالي ونخليها على الجانب حتى كتخمر. غادي نجمعها مزيان ونغطيها بكيس بلاستيكي ونخليها تخمر. ضروري ما كنخليوها تخمر في واحد البلاصه اللي هي شويه سخونه. ملي كيكون الجو بارد كنحطوها في شي بلاصه اللي تكون دافيه. من بعد ما خمرت لنا المره الاولى كنهزوها كنفرغوا منها الهواء كلها، وكنوليو عاوتاني نجمعوها ونحطوها تخمر للمره الثانيه. هاد الطريقه هذه كتخلي لي بيني ديالنا يجيو رائعين وخامرين مزيان. كما غتشوفوا المره الثانيه ملي غادي نطلقوها ونقطعوهم ما غاديش ياخذوا لنا وقت. منين غادي نبغيو نطيبوهم غادي نلقاوهم خابرين دغيا دغيا. هنايا كنوليو نجمعوها ونخليوها تخمر لي المره الثانيه. ودابا غادي ندوزو نجمعوها عاوتاني المره الثانيه ونطلقوها فوق البلون طرافاي ديالنا باش نبداو نقطعوها على الاحجام اللي حنا باغيين.
هنايا غادي نبدا نقطعها، وغادي تشوف معايا الطريقه هذه جديده، ما نحتاجو لا مدلك لا والو. غادي نقطعهم على حسب القطع اللي حنا باغيين. من الاحسن اللي بين يكونوا صغارين باش ملي كيخمروا يلا كيزيدوا شويه في الحجم ديالهم. هنا غادي نقطعهم صغار. الحجم ديالهم من 80 حتى ل 90 غرام. كنديرهم كويرات صغار وكنكمل حتى كنسالي كلشي. من بعد غادي ندوز، غادي نبدا نضغط عليهم على وجههم، نخليهم شويه عاليين ونقطعهم من الوسط. كما قلت لكم من بعد غادي يختمروا لنا دغيا دغيا لحقاش خمرناهم 2 المرات. ما غاديش يشدوا لنا المره لهذا المده طويله. غادي نستمر، غادي نضغط عليهم ونقطع نفس الشيء، يعني الطريقه اللي هي بسيطه وسهله. وغادي نبقى غاديه بهذه الطريقه هذه حتى كنكملهم كلهم. نتمنى الفكره ديالو تنال الاعجاب ديالكم، لانهم فعلا بنيه كيستحقوا التجربه وناجحين. من بعد ما خمروا غادي ندوزو للطياب ديالهم. غادي نسخوي الزيت حتى كتسخن مزيان، وغنجربها بواحد العمود حتى كدير لنا فقاعات باش كنعرفوها بدات كتسخن. تما فين خصنا نطيبوهم. كندوز من بعد كنبدا نحط لي بيني وحده بوحده، وغادي نقصوا على النار باش ما كيجيوش مخطوفين، باش كيطيبوا لنا مزيان، كيجيو محمرين على وجههم. من بعد كنبدا نقلب فيهم غير بشويه بهذا العود هذا، لان كيكونوا هشاشين. اي حاجه قصناهم بها يمكن لهم يتخسروا من الوجه ديالهم. غير بهذا العود هذا بشويه كنبقاو نقلبوا فيهم، وكنستمروا بهذه الطريقه هذه حتى كنطيبوهم كاملين. ضروري ما النار كنقصوا منها باش ما كيجيوش محروقين على الوجه. كما كتشوفوا معنا البني ديالنا جاو ناجحين 100%. وغادي نبقى غاديه هكا حتى كنكملهم كاملين. يعني من بعد ما كملت المرحله القليه الاولى غادي نكمل، غادي نزيد الثانيه باش نكملهم. من بعد كندوز لمرحله التزيين. يعني مرحله التزيين كيبقى اختياري، كل واحد والذوق ديالو. انا درت لهم غير شويه ديال السكر كلاصي. يمكن لكم تزينوهم بالسكر اللي هو حبيبات، اولا يعني تضيفوا لهم الشكلاط اللي بغيتو. نتمنى الفكره والوصفه اليوم تنال الاعجاب ديالكم. في رعايه الله، الى اللقاء.